أمهرين أزانا قاعد فيديو حزركم مسألكم نسهم سبسكرايب ترايهم سراحهم نارهم نتزناقهم سبسكرايب لايك ناقولكم ناكل سب نخلص حقور لي مهنياتو سبسكرايب تعمو وحيدين له قبل جيمر كواس أين أسكن بزح معتي أو تيري سونجن أحكوسكم حاجة جدا نوسا نعبي بحاول تدققنا حبيران عبي حجي نفت الزغط الفيديو نغيد نفتوانا أو تقرايزني من بوليتيكا أولولاوسكي نغيد نفتا مخالو لابن نغط لنا حجي كن نتا فالي غاوك عزولا زلو قيتا جوردا انتهي بمادي اسكا حبيران رايق انجا بنا حد صاري نغين رايق مقالة مس أتنا كن أتينا أبو حصر غزينا أتينا من مزطرات نغير يولينا أو نمنغستك يسرحون يهون ناي تግራይ ሓይልታት ክእከዎ ምግባር ከም ዓብይ ኢኒሺየቲቭ ንወስዶ ምንቅስቃስ እዩ ኣብኡ መስተኸደ ንትግራይ ዝመስል መንግስት ምጥያሽ ዓብይ ትርጉም ዓብይ ኣስተዋፅኦ ክንገብር ኢና ዝብል እምነት ኣለኒ እዚ ንምግባር ኣብ ግምት እቲና ኣብ ትግራይ ኣዶ ትግራይ ከታበሳት ሲያብልካ ነቶም ኣብኡ ዘለዉ ኣመራርሕ ፈሊኻ ሓዘልና ንመባዲ ንሕና ከምኡ ኢና ንደሊ ምክንያቱ ንሕና ሰላም ኢና ንደሊ ወጣት ክሃልቕ ኣዶ ትግራይ ክትበክን ክትነብዕ ንኻልእ ግዜ ክንሪአ ኢና ምክንያቱ ሓሊፍና ኢና ትሽክር ደጊምና ናብ ትሽክር ንስኹም ኣታይ እንደልን እናታ ጌታቸው ረዳ ተዛራ ትክክለኛ ከማኣነ ትክክለኛ ምክንያቱ መርሕቲ ይልቆ በቃ ንሕና ኣይንደልን እና ሰላም ኢና ንደሊ ተሪኩም ሕዚ ብኩና ዝመፅእ ፍታሕ የለን ርኢናዮ እኮ ሽዑላ ፍታሕ ዜና ምፅእ ነርና ወላ ሓንቲ ፍታሕ ኣይረኸብና ድጋሚ ዕፅዋን ከባድ እዩ ነርና نعون بخلع بوليتيكاو زلو سممنات غير كاخذ فتح تخل اسكي نبت مخان ولاد زني بيدم حاول انا مخان ولاد انت دول السخي نزدي ملام لسوي اخي نزدي حارسك نزدي تقنسي اخي تبقى زدي خحص مرزم عملات زلو عدي بصحات وليدا زمخنت عدي موساز سانت عدي اهتازي بتكلا عدي زي حو اصلا عدي مريا زي بتكلا عدي غوانه شمرلا عدي قزام صحفتا عدي سرقم حزلا عدي بلقى زحررت عدي مسحق وانت عدي كنا زحرما عدي ولاد زطلما عدي نايدا سانت عدي كلتشع استبدلت عدي دقا زنبعوا عدي دقا غوان زخونوا عدي حلاقتا خرتت عدي ممكح خالوت عدي درك خويتا زعنقفا عدي قرهنتا زقرفا عدي غزا زيت عما عدي مربا زحسما عدي عللتا زنافقا عدي حسمو انا خمس عين فيديو ريا من يفلت مسرو حيا مرزم ملأت زلو فيديوز ودقا عدي مهرتخي زي فلو خرداد عدي زي عدلتي عدي مخان ولاد مخان ولاد شكرا تخطاتلتنا حجي ازي مخان ولاد ولا زلو تخكلنا مرزم زغون ملأختي مهنياتو اب تግራይ ما نفسه زفوتي ازي اب تግራይ نورا محجي بزح كساره مسواتنا خفينا إن بتعمل زجلس ملختي فيديو إن بتعمل سوالي كوبس كوتس لولو أبتدأ بزح سنة طبعا نفر يمزركو بفلاي تيك توك ومحاور ميديا كان مس بزح صراحة بزح سنة طبعا ناوت يمزركو مغنياتو كرم حجي ميديا تراينيو ميديا ها نخندي لو نتم في مسات راي قوسهم زخني وحجي جن تيك توك هذا مثل بزح سنة طبعا ناوت يمزركو إن بتعمل دس صراحة رزماسيو السي نفتزاز الحانتون درافي إذا كان إلترا كان إيريتري زل تلجين يعني مثلا نتزا فيديو بزح غزي كونا تزاورت صنيحه جن عن كمان عجيبه سحن فيديو بتعمل بس بحيلس هاو ايديال ايديا بحيل حلفنيا بحيلس انا وقع بقعت درافيتي اعتدنا زلاسكي بقعت دي اي بقعت اسكي حاولنا نسمعي انا كنفضل يا من نايدرافيتي يبلكن كدرفو نايتفلني دغزاوتنا ولا جمعنا كوني دحين داي كلهم بتعمل صبغ خدام بقى نحنا كن كنتصاورو سلازي نخل نتوم دغزاوت خيد كسمعيهم نحنا ودينا لنا بزوا بحلفانو ودي له خبز لازم وصل دغزاوت غير تسمع انا كنت دغزاوت فتره ولا غزا في زياده عم تدرف يا وجه هاي تناخذ في درفتك شوف انت انا نقرر يحطني لكم ما يدرفي بعلات فلت ندرف نعطا نعاف ولا تدرفي انا كنت قررت مهان فلت عبز تفتينا كحلف يا بنتي ولا بتمزراب بيقولوا كمان فرسالو مزراب انا مو نايدر في اخوار نايدر ولا حني نايدر ما جمعكم اليوم مسغان اجي انا كتير خدمت هاي واحد تصبق دمتي وانا كتي تطاويه هلا هون تصبق حقيسن الله انا ابو سنه هنات
كيف تناقرا بجا لك هو مسان تقول قد انا غور دمصي كو طعمهان انا فلت كل سبسي بغورا في ختبلعي بنت لا تبلع خلاي مدرك اللي فارح على فتنين انا يقطع حد بعد تاجرك برنوس وتقول لي حل كده اندمتي يقولكم بتبل انا ما انا اقراكم زنيحي ما صبوا يغوركم مسكنا حنسى سمي يل واحد له يلك انا هاستي له طرح بلك انا اخذ فولي ابن كالي مدرك درف له ودينا لان خلاي مدرك هيسجركنا مسكنا ولا حنت الصغم ايسجركن يتكون انا نفسي درا بتاعكم كن يلخ امنا اكلني ودينا تشاو وقل كستاين سبسوا بجاكم ايتزوتو هو انا كنت لي تكزار عدلتموني مسكنا ودينا لنا هو اصلا وديكم طبعا انا كان وداكم زاخلك مسكنا سمعنا كندينا نعم ثانك يو صبوا مشد تشاو ودينا لنا يغني لنا دنيا بلون الشكرات خطاتتي كم تزرعهم زادرا فيزيا كاب إيرترا كاب إيرترا مرت دمساوي تايلا أوز حد ساعة بشين يا زلمة الشكرات خطاتتي نفط زوج صلح جون فيديو أوز خا من نهاري عبايو يومس خدكم والله إذا فيديو زنوا عليه تقوى البيع وصل زبل النصحة اسكي زا فيديو زي اسمعي عن رأيه تزنوا اسكي بزا فيديو بيتسب منارة بيت نوم يوزو منارة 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 وبيت منارة اوكي بزي ماشي لكاكا هترونو لكا أتازم أسكالا غير زيدي بسكالا غير تزيدي يوركو مسامعين يريد تسفاجب نفط صوت الحجون مع فيديو حيوة له طبب عالمي رأي يسف أرخات خايدوك تطريق أخلاق خايدوك كمزي رأيشيتو قرمي فتح خلو زاقت زليل مسلسكين نحن فتحيو الليل نسك حقيرا موداي هيك ازاز قدس قرب لك ديو يلان برا قدس ميكيل دغور ليما انا قدس ميكيل زبال يلان انت ما قدس غوريل دغوريا انت هاي فارادي حداش انت راح يزلو داشن ما زولك يو خنداي دي واغو 250 بل فرق امطلاي فرقات حقها لو دام مسمعنا عام هاي ستي انا كنت اتخلى مجمره قداي مسيت سمير بعاشيتس اتي بقى لهم عند وقت حتى اللي تقابلي زون اركنات صبخطوس لتا 150 مستهر تبير فرق حقها ودي ودم كنت زي سرحها باسر خمر اندس ولا اتي تزنقا حال ما موصها اندس واتي حق زنقا نيركا تاتوكل سويت هافتي دروكس نادرس ازيا بيرا تل اخسرت تريكا قدس غاريل قدس غاريل او انت صحيح حقو بصح سمعي بصح خراي كوي الشكرات خطاتلتي نفط زوص فيديو حجون نخيت بياسا اباديس ابا سقد زلو الموزحات ما وصلوا ان اسكيت فيديو حيران باي aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Le monde part en couille. اتعلم زي محبتي انا بالسلام. J'ai du mal à imaginer ces trucs là. J'ai même pas fini. نجيهم ديو مواعيد صبح يوم كان يجيهم بحتى بياسهم يومين أتريك هلا متشاوت ما يقول عمنا غير هاك كمجرى ناي تروزي من البوتا ناي زعم تعرف الشكرات خطاتلتنا ناي ودو اليوتيوب channel ناي مع تحسن ازي مسنير كات على كابس زدمقن زوال سرح يزخنكم شير سبسكرايب ناقوركم صنها سناي غزي يخناركم مرة يدفوتكم باي